حياتي. وين راهم الشبيبة؟ وين راهم؟ حاج حاج. درك يجي normalement النهار هم هنا نروحوا للساحه. بريكة عيسى الاحرار. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا بكم، تحياتي. هاك عملت صور. عيسى قدم قدم قدموا قدموا، هاك هاك صور معاك. هاي قدم عيسى قدم. بسم الله. ماهيش نفسها القيادات اللي راهي الان وطنية، القيادات اللي راهي الان قالت لكم روحوا مشيوا وحنا معاكم في الحراك. يحيى القايد صالح، يحيى القايد صالح. ويسقطوا عملاء بريطانيا وفرنسا الذين لا اصل لهم. اللي يحب يغير يجي معانا، الى ناظر بلوط ناظر رصاص يموت معانا، وإلا كان الورد وتعدلت البلاد يعيش معانا. باش يجي من وراء البحر خالص يحمي فيه ال commandant فرانك هذاك اللي لا اصل لا فصل، ويجي من الدروس للشباب في الوطنية. والله نعفسكم. بارك الله فيكم اخواني.